333. وهي دي البركة اللي بارك بيها موسى راجل الله ولاد إسرائيل قبل موته، فقال: جه الرب من سينا وأشرق ليهم من سعير ولعلع من جبل فران، وجه من عشرات ألوف القدس وعلى يمينه نار شريعة ليهم، فحب الشعب كل القديسين بتوعه في إيدك وهم قاعدين عند رجلك يستلموا من كلامك. بشريعة وصانا موسى ميراث لجماعة يعقوب، وكان في الشعب الدغري ملك لما اتجمع الرؤساء بتوع الشعب عشاير إسرائيل مع بعض، يعيش رأوبين ولا يموتش وما يبقوش رجالته قليلين. ودي عن يهوذا، قال: اسمع يا رب صوت يهوذا وتعال بيه للناس بتوعه، بإيديه يحارب لنفسه، فخليك معون على اللي ضده. وللاوي قال: التميم والقريم بتوعك للراجل الصالح بتاعك اللي جربته في مسة وخصمته عند مية مريبة، اللي قال عن أبوه وأمه ما شفتهمش وبإخواته ما اعترفش وأولاده ما عرفهمش، لكن حافظوا على كلامك وصانوا العهد بتاعك، يعلموا يعقوب أحكامك وإسرائيل الشريعة بتاعتك، يحطوا بخور في مناخيرك ومحرقات على المذبح بتاعك. بارك يا رب قوته وارضى بعمل إيديه، حطم وسط اللي بيقوموه واللي بيكرهوه عشان ما يقوموش. والبنيامين قال: حبيب الرب يسكن عنده في أمان، يستره طول النهار وبين كتافه يسكن. واليوسف قال: متبركة من الرب أرضه بالحاجات الغالية بتاعت السماء، بالندى وبالمية الكتيرة اللي قاعدة تحت، وبالغلة الغالية اللي بتجيبها الشمس، والنبت الغالي اللي يجيبه القمر، ومن الحاجات الفخمة بتاعت الجبال القديمة، ومن الحاجات الغالية بتاعت التلال اللي ملهاش نهاية، ومن الحاجات الغالية بتاعت الأرض واللي مليها. ورضا اللي ساكن في شجرة العليقة تيجي على راس يوسف وعلى قمة اللي اتندر بين إخواته، زينته زي أول تور مولود له، والقرنين بتوعه قرنين تور وحشي بيهم ينطح الشعوب مع بعض لحد آخر الأرض. هم عشرات ألوف إبراهيم وألوف منسة. والزبولون قال: افرح يا زبولون بخروجك، وانت يا الساكر بالخيام بتاعتك، للجبل يندهوا الأبايل، هناك يبحوا دبايح الصلاح، لأنهم يرضعوا من اللي طفيب بيه البحور وكنوز مدفونة في الرمل. والجاد قال: متبارك اللي وسع جاد زي لبوة سكن، وافترس الدراع مع قمة الراس، وشاف الحاجة الأولانية لنفسه واحتفظ لنفسه بنصيب القائد. فجه راس للشعب يعمل حق الرب وأحكامه مع إسرائيل. والدان قال: دان شبل أسد ينط من بشان. والنفتالي قال: يا نفتالي اشبع رضا وتملي بركة من الرب واملك الغرب والجنوب. والأشير قال: متبارك من الولاد أشير، يبقى مقبول من إخواته ويغمس في الزيت رجله، حديد ونحاس ترابيسك وزي أيامك راحتك، مفيش زي الله يا شعب دغري يركب السما عشان يساعدك، والسحاب في عظمته، الإله القديم ملجأ، والدراعات اللي ملهاش نهاية من تحت، فطرد من قدامك العدو وقال أضيع. فيسكن إسرائيل لوحده متطمن، تبقى عين يعقوب على أرض قمح وخمرة، والسماء بتاعته تنزل حبات ندى. يا بختك يا إسرائيل، مين زيك يا شعب منصور بالرب، ترسم سعادتك وسيف عظمتك فيتذلل لك أعدائك وانت تدوس على المرتفعات بتاعتهم.